بشير نحبوا ضرب بالحق عاد. اسمعني بشير راهو قبيلي في ال coulisses يسب فيك ايمن. يعجبني سي فوزي البنزرتي كي يقول دربت دون شروط ويضرب 35 مليون وكهرباء و essence. لا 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 والله لا ثم. وقت اللي تسربت فيديو في les réseaux sociaux فيها وزير من حزب سياسي معين اللي مارس في الحاجة اللي قاعدين يسبوا فيها يسبوا بها هما توا، مفبركه ولا غير مفبركه. جمعية نساء ومساعدة الاقليات خرجت بلاغ تندد بالممارسة انهم كيفاش يشهروا بشخص فيديو كيف من هذه. المعجزة الاخرى سيادة الرئيس اللي كون البلاد كيما هذه عندها تاريخ 3000 سنة، دخلت انت في حيط في عامين. تخيلوا هذا اسامة بن سالم المناضل هو اللي سالك في قناة الزيتونه، يقولوا انكم محميين من الداخلية. اخوتي موز اخوتي سامحيني يا موز، راني لا غار راني تحت كاميون مغفص يا موز كما زدت لك. يا موز يا موز سامحيني اخوتي. هلا هلا يا قطر المرزوق عليك الغر، هلا هلا يا قطر المرزوق عليك نغر، من اجل عيون الشيخة موزة، من اجل عيون الشيخة موزة، خلى شعبه يتقهر، خلى شعبه يتقهر. هلا يا قطر المرزوق عليك. تتفرجوا في برنامج لاباس الليلة مع 8:45 على قناة التونسية. عليك الغر من أجل عيون الشيخة موزة، من أجل عيون.